السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، في قناتكم مدونة حبيب لمعلومات، لا تنسى اشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. إن شاء الله في هذا الفيديو كيفاش تبيع النقاط تاع سويت والت في منصة كويك وين. طريقة سهلة جدا بدون أي مشاكل. تبع هذا الفيديو باش تفهم مليح. أول دخول إلى منصة كويك وين، ها هي خاوتي. خاوتي روحوا إلى التداول. حنايا عندنا النقاط تقريبا 1000 نقطة نتاع سويت والت، نحوسو نحولو إلى دينار، عفوا نحوسو نحولوهم إلى دولار و USDT بطريقة سهلة جدا. سبيل المثال عندنا 1000 نقطة نتاع سويت والت، نكتبو هنا خاوتي 1000، هنا يعطينا BUSDT. قال لك هنايا 1000 السويت جينا 5.93 USDT، ها هي. والسعر نتاعو خاوتي هو 0.005، ها هي. شوف السعر كيف داير، كل ما يزيد السعر نتاع السويت تزيد لك الأربعة. نعطيك سبيل مثال وصل إلى 1 دولار نتاع السويت، أنا عندي 1000 حاجة جابت لي تقريبا 5، هنا نديرو واحد، شوف جاتني تقريبا 1000 USDT، معناها بدرهم خاوتي 20 مليون. شفتو خاوتي هذه الطريقة كيفاش تبيع النقاط تاع السويت والت إلى منصة كويك وين. بهذه الطريقة خاوتي. عجبكم هذا الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.